مظاهرات، شوف الكيل بمكيالين. بس ست باختصار. محافظات منتفضه انتفضه. ليش ما جيت اخوي العزيز سمعت طروحاتي وافكار؟ مو اني مظلومة، لا اكو عفو عام، لا قوانين مظلومة بها المخبر السري والاربعة ارهاب ومجلس الاتحاد والمحكمة الاتحادية ومجلس القضاء نازحين. والدعاوى 4 مليون. بس اريد الست هيفاء تعطيني فرصتي والوطن. للدفاع الشعبي بكل طيفة. 4 مليون نازح. استاذ حيدر العزيز، استاذ السراي الغالي. نعم، الوقت. قلتي انا مو طائفية. مو طائفية، أنا بس ما وقف، أتحدث لا، مو أنا أوافق على التسوية. جيبي لي أستاذ. سيارة واحدة مفخخه واحدة من الاف المفخخات ليش؟ انفجرت على لا، السنة. اجت من الدول. جيبي لي واحدة. يعني انت جيبي لي مثل واحدة. احدى النائبات. احنا اللي انت نتقطع. تريد على إحنا السنة. اللي لا، نتقطع عافية، لا. أشلاءنا. اكو مؤامرة شوفي، على العراق. لا، ما اقبل، لا. اجيت قلت ما اتحدث بلغه طائفية ما وما تحدثت بس بلغه أنت طائفية. حضرتك تريد يعني بس من مفخخة ست عتاب، ست مفخخة على عتاب. السنة. لا ابد ما اريد، لا، بس هذا انت خطابك انظري ابن لي، عمي. انظري لي من 2003 الى الان شعبي يتمزق، يعني تتهم الدماء السنة؟ تسيل. لا، الله اقول يخليك. جيبي لي شيعي لا، واحد الله يخليك. انتحاري. على راسي جيبي لي شيعة. شيعي واحد على انتحاري. راسي قاتل انا ما ودافع عن اقول، دفاع ما المسلمين. اقول الله رجاء. يخليك. أعطي سويتيها للسنة. طائفية. أعطي للسنة. سويتيها عندهم في الدفاع. طائفية. لا، لا، مو طائفية. سويتيها طائفية. أبداً. شعبي مو يعرف صحيح. أبداً مو طائفية. مو صحيح. أنت تريد مفخخة. إحنا هذا أنت تريد خطابك. مفخخة. تتفخخ. هذا سيد خطابك الحيدري. راح يسوي لا، دماء 4 بالشارع. مليون نازح. هذا خطابك. رجع لي 4 مليون. خطابك. رجع لي أهالي ناحية جيبي لي جوهر. شهدائي. رجع لي أهالي رجعي لي جوهر. شهدائي. نعم. رجعي لي على راسي. شهدائي. على راسي رجعي لي الشهداء. جنايز. خلينا نعرف. رجعي لي الدماء. معهم. لا تسوي معهم. هذا لا، الخطاب لا، لا، خطابك. لا، لا، هذا خلينا خطابك. نريد مفخخة. هذا أنت خطابك. تريد لا، مفخخة. أبداً. أنت تريد أبداً. تساوي. أنت تريدين لا، تسوي تلحق المفخخات. السنة يا قتل. أنت والله تسوي حرام. المفخخات. حرام عليكم. ما يصير هالشكل. دكتور رجاءً. عتاب. لا، لا، رجاء. لا، هذا لا، لا. حديثك دكتور عتاب. يزيد لا، لا، الطائفية لا، لا، ويزيد لا، لا، أبداً، لا، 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 يزيد أبداً. البنزين أنا على النار. غير طائفية. أنا شو أمر هذا حديث على هذا مو لا، طائفي؟ أنت دا تقول لي، لا، تقول لي شو مثل تحدثت؟ ما هنا أنا هنا. رد لا، لا، على ايش لا. تقولي وأنت ما المظلومة تعطيني مجال للحوار. والشيعة ظالميني والشيعة لا، قاتليني والشيعة سيد مهجريني. الحيدري، سيد الحيدري. مو شكل هذا خطاب. لا، لا. هذا خطاب يزيد الطائفية، يزيد الطائفية. رجعي لي الجنايز، رجعي لي شهدائي. دول أنا قاتلوا أخذ الحلقة. ودافعوا ببسالة. رجعي لي، رجعي لي اللي انقطعت ايده واللي انقطعت رجله. والله، والله. شكراً. روحي شارع دافع الطوسي، عنهم. روحي شارع الطوسي، النخاع دافع عنهم. روحي شارع شكراً الطوسي جزيلاً. شوفي الجنايز. لا، لا. شوفي شايفتهم. الجنايز حتى دول تعرفين أخوتي. شنو. دول منو أخوتي. دا يقاتل؟ خلاص. منو دا يقاتل لا، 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 بمحافظاتكم؟ منو دا أنت ما يقاتل؟ أعطيت تسليح. من اللي ما وقف؟ أعطيت من اللي العشرة داعش؟ العراقية تسليح لا تسوي للقتال. المظلومين. ما أعطيت فرصة. هذا مو حوار. ما أعطيت فرصة للسنة للقتال والدفاع عن مناطقهم. دكتور عتاب، هجرت الوقت 4 خلاص. مليون نازح. الوقت خلاص رجاء، الوقت خلاص. سيد الحيدري، دكتورة عتاب الدوري، كنا نتمنى أن الحديث يصير أهدأ وكلهم عراقيين. كلهم الدم عراقيين وعلى راسي. السني سنة والشيعي وشيعة وأقرب. هذا والله ما عراقي. تحدثت.